صباح الخير شباب، شلونكم؟ طبعا دينا الصبح هسه تقريبا بالعشرة والضباب ما نازل. طلع الضباب نطلع الحمر كان يحط هذا المشجر ويا الحمر. طبعا باب الحمر شريداني وكان زاجل، بس متيه العنوان ضباب. وتدرون والجوع كاتله، الظاهر بايت برا. شو تقول يا برزة؟ لو خلنا لا باع جوعان والله، جوعان بايت برا عيني. خلنا برج، احسن شي ابرج، احسن شي ابرج. وقبل هو بالبرج. اها باع الجوع شي يسوي، باع الجوع شي يسوي. طبعا هن اثنين، واحد بخاري واحد هذا. البخاري ده يفتر. تعال بس برخصتك، تعال يا برخصتك. انصدنا بالحمر اليوم، ساجل على شكل رز. بس شنو الجوع؟ حامسه حمس، حامسه حمس. هاي رجليه. استفتاح خير ان شاء الله. شوفوه اخوه بخاري، بس وين راح ما ادري. هذا حط شمر نفسه، شاف الحمر تتلاعب بالسطح، الظاهر متيه مكانه، كاتله الجوع، باع قلبه شلون يدق. يلا عيني، استفتاح خير ان شاء الله. تحياتنا لكم. رجعنا لكم شباب حبايبي، وطيرت التور والبصراويات سوا. خبط صارت، بقت بس بقت بس الحمر. شو تقولون؟ نطيرها تصير هوسه لو لا؟ يلا يلا. هاي طيرنا الحمر. باع صارت، باع ايش قامت تسوي التور؟ باع. هاي اليوم هوسه، وطيار الهوسه. يلا هاي لعيونكم. طلبون دائما، مره يمكن مرتين طلبتوا من عندنا نطيروا الهوسه. هاي الهوسه بعدكم هنا. يلا. هاي الفرخة طلعتها من الخانة، يوم تدمع ويوم تصير زيادة. المهم خلينا نشوف الهوسة شلون تصير. صدق هوسة. هاي هيك يطب وياهن غريب، شي طلعه بعد زواج. بعد شفت بعد قام تسوي. هاي مشهد مرعب، ما شاء الله. صلوات. هاي لعيونكم. نزلت هاي الفرخة بعد ما تقدر، انتهت. زواجي كلهن. ثقيلة ما تقدر تشيل نفسها. ذولا تعبوا وقعدوا. طير. هذا زواج الفرخات مالنا، مال البصراويات. والبصراويات فوق عزلن نفسهن. هذا زواج اللي يطبن هرافل، ما ادري زواج اللي لو يطبن بيهن بعد ما يطلعن. خلنا هفيلهن.
صعدن البصراويات بقى شلون عزلن نفسهن. يلا كافي. ثالث حوض نشوف شلون تحط حطتها. هاد حوض حطيت نص والنص الثاني التالي ظل شلع القلب. هاي لعيونكم متابعيني. عوفهم يشمسون خطير لان رطوبة الجو بيه رطوبة والسطح بيه رطوبة، فراح اعوفها مفتوحة واطلع. هاي فتحت برج الزواجل، برج الحمر، برج التور، وهاي الحواوين عوفة تشمس. يلا عيني. رجعت لكم شباب وشوفوا ايش حطتنا. سلفر اصفر، سلفر اصفر، بس عاد افتح الباب يطلع لا يجي خاف ينهزم. اهو سلفر اصفر. هذا نفتح الباب ونتوكل بالله ويدي روح الله. منظر محبوسين بالغرفة بالبيتونة. كفر عيني. هذا شقف، هذا شقف. شو تقولون؟ شقف. بس بهالشقف اذا اضرب شقف شو يصير بالجو؟ يحترق مو؟ طير يتجفل. هذا بعض، هذا سلفر يخبل. تحفة تحفة. خاف يطير عمود مصورة زين. هذا ورا الباكستاني. عيني خلينا نشوف بلكي ترى بالشقف. تحياتك وارجع لكم. رجعت لكم ونزل ذاك باب البرج. هسه ما اعرف اروح له بالشقف يباع فوق راح يصعد. عيني خلنا نروح له بالشقف. هاي اخر فرصة النا له. رجعنا لكم شباب. جبته باع عشان مقمط ما يعطي مجال مو ما تعطي مجال مو شلون نيشان مال الحمر مال الاول. شلون تحفة. خبر طيران روحا. شو تريد نسوي نباع الحمر والتور انقلبت قلب. يلا عيني شلون الصيد يخبل. طب تحفة. رجعنا لكم. حطتنا ذاك الشذري شوكي مدري شذري يشبه مالتنا سبحان الخالق. يعني ما ادري شو اقول لكم. شقاية ذاك اللي غاز. اقول لكم خاف مالتنا هذا. دقيقة خلينا نشوف مالتنا وين. لا مو مالتنا. يشبه مالتنا ايه بس مو مالتنا. صحيح يشبه بس مو مالتنا. بس مالتنا وين بالله؟ مالتنا وين؟ هذاك مالتنا. هذا مالتنا. شوفوا هذا مالتنا وهذا مالتنا. وذاك الغريب. نرجع الزوم نجيب له لقوط ونلزمه ان شاء الله. ميت من الجوع. الدنيا ظلمة. هو بعد وين يروح؟ وتعبان. يا معقولة يروح بهالليل؟ اصبعي راح يطلع بالهذا.
اوكي على كيفنا، نقرز بيه تقرز، شو تقولون؟ منك بالاخير عيني. واذا شفنا اذا اصور بيه تدرون بس لا يظل وحده ويانا عافط وماشي علينا. ها والله رجع الزوم ذاك عيني، كله عيني وعيني. شو مصيبة هاي والله. خلنا نجيبه بالشقف نجيب له اكل ونشوفه. رجعت لكم وجهياته هنا هاي الصبح. انتظروا بالشقف بس بعدين قلت هي راح تظلم الدنيا وعشكوا. والله يبقوا بالبرج وبقله بالبرج يعني. يلا جيبه. الاكل خلصت طبعا. اي نزله على الباب. ما استعجل عليه، هي ظلمت راح تظلم. ولا يطير. ما اريد الفيديو يطول احنا. يباوع بالقاع يباوع. بس يدير وجهه اللي جاي ينزل، بس يدير وجهه ماكو ينزل. دا يباوع هو. الحين خلنا نقطع وارجع راح يطول الفيديو. رجعنا لكم بعدها على الباب. يلا نزلي بس نزلي. يلا ترى والله طولتيها. يلا انزل انزل. يلا يلا يلا. عافية هسه ورد. ما عندنا شي وياك. شو عندنا؟ كل شي ما عندنا. ما عندنا شي. تكملين اللقط للهذا الدخن وتطبين وحدك بالبرج. نروح نتمشى لها. يلا عافية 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 عافية. ايه شو هذا مالنا، باعوا مالنا. وهذا الغريب. نسد الباب كل شيء صدق لانها طالعة بهالليل. ما طالع بهالليل وما نعرف وحنا فيه ما نعرف. وهذا الثاني لعيونكم. وتعال وللصبح. للصبح. احب هيك شهر انا. احب هيك شهر. ذني على الصيف ان شاء الله يطيرن ان شاء الله. يلا عيني يلا.